السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ ملاح؟ هانين؟ كي راكم دايرين مع الصحة؟ كي راكم دايرين مع رمضان؟ كاش عيا خواتاتي ولا غي انا اللي راني نشكي؟ خواتاتي، انايا غي كي ناكل هذيك اللقمة من مور الفطور تحكمني هذيك السخفه يا البنات، هذيك السخفه يا ما نقدرش حتى نوقف. هادوك المواعين باش نرفدهم ونديهم للكوزينه اللي كلينا فيهم. وتاني خواتاتي نحكي لكم على السحور، خواتاتي، على هذاك السحور كي sonner لي ال réveil يا خواتاتي ما نقدرش تاني كاع، ما نقدرش نوض، ما نقدرش الشيرات نوض. والله لا كنت ندير لهم السفه، درت لهم السفه في النهار الاول، عاود خواتاتي قلت لهم ça y est، انا باش نقعد نوض وندير لكم السفه ونقعد نحمي لكم فيها، خاطر يبغوها حامية، ما يبغوش ياكلوها لي باردة. ايا الشيرات، انايا السفه قلعتها من القاموس، قلعتها من القاموس، مانيش نجم خواتاتي. والله رانا نتعبوا بزاف خواتاتي، رانا نتعبوا بزاف. غادي نهار العيد يا خواتاتي المخيره فينا تقول راهي خارجه من الحبس، من الحبس، الشقا والكوزينه والجري من ديلدي. خواتاتي، راكم تشوفوا في هذه الطريق، هذيك الطريق اخواتي اللي صورتها لكم، حنايا الحوانت بعاد علينا، بعاد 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 علينا بزاف. وليداتي مساكين يشوفوني كي طلعوا كاع مع هذيك الطريق وال supérette حتى شق الزيتون، هذوك السجور تاع الزيتون خواتاتي تما ال supérette يطلعوا ولادي مساكين تاني، هذيك العقبة راها فارضتهم باش يروحوا يشروا ويجوا. ما كانش حنا عندنا شيرات هنا في الارضية الكراجات، بصح ماشي مكريين، ماشي مكريين، والله لا رانا نعانو. قبل ما نبداو الفيديو نصليو على النبي محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نبدا مع خواتاتي روتيني لنهار اليوم، نهار الثالث من رمضان. البنات، بديت بالمعقوده، درت هذيك البطاطا ما سلقتهاش في الما الشيرات، درتها فارت كيما نقولوا، درتها في الكسكاس فورتها، ومن بعد اخواتي مرستها ودرت فيها les épices. شايه الشيرات زعما الحق والله لا كثرت لها الملح انا الشيرات، حتى اللي دقتها في الليل عاد عرفت باللي مالحة، كثرت لها الملح. هذه هي كي نكونوا صايمين ما تقديش تذوقي. اي خواتاتي، باش كيما نقولوا هي عندها وقت تقعد تبرد باش تجيك مليحة. هذيك هي شيرات، وخرتها هي الاولى، درتها مع الصباح يا الشيرات. ومزيه كان اليوم بعدا قال لي الزوج ديري لي الفطور نفطر مع صحابي. ايام زي الشيرات عاود عيط لي في الليل قال لي ça y est، قال لي راه صاحبي جاب الفطور ما تشقيش روحك. ايا الشيرات مزية ما داش الفطور، لانه هذيك المعقوده ملحتها صراحة. انا نمشي نكتب على خواتاتي هنا الشيرات. كما راكم تشوفوا الوقت 3:30، هذا هو الوقت المناسب خواتاتي باش ندخل للكوزينه. صراحة الشيرات، انا الحريره من النهار الاول راهي قعدت لي، البرقوق تاني راه قاعد لي غدوه يكمل، السلاطه تاني اخواتي غير البارح درت واليوم تاني كانت عندي. اليوم شا درت؟ درت غير هذيك المعقوده ودرت هذيك التحلية ودرت البوراك ودرت هذيك البيتزا. ولهنا البنات ولادي كانوا مساكين مشاو يشروا وجاو، والحمد لله لقاو الخبز باه ما نعجنش. ولهنا البنات خواتاتي نشارك معاكم وصفة التحلية في ال moule الأسطوري. الشيرات، درت هذاك الكاس تاع الشونتيي تاع ام وليد، درته كاس شونتيي مملوء، زدت معاه هادو زوج crème dessert، هادو زوج اخواتي، وطلعتهم بال batteur مليح مليح. ومن الأحسن ال crème chantilly، هذيك الغبرة تاع الشونتيي تكون كيما نقولوا ماشي رقيقة كي تشريها. قولي لمول ال supérette يعطيها لك شوية خشينه، ما يعطيها لكش رقيقه، لانه اخواتي انا هذه غبنتني، شريتها رقيق، شريتها كيما نقولوا ماشي غليظة بزاف. ايا الشيرات غبنتني والله بالسيف باش طلعت لي كيما راكم تشوفوا. كي تطلعي ال crème chantilly تاعك، كي تطلعي هاد la crème chantilly، هذيك الشونتيي طلعيها مع ال crème dessert، ديريها على جهة الاخت، وتجيبي هذاك الكاطو تقعدي تنفخي فيه في الحليب وتستفيه في ال moule الاسطوري نتاعك. انا للامانة اخواتي ما نفختهش في الحليب لانه كانت عندي شكاره في الفريجيدير جامدة، ما كانش عندي حليب سائل، هذيك هي نفخت الكاطو في القهوة وجاتني شابه صراحة. الشيرات كي دقتها شابه، نفخت هذاك الكاطو قعدت غير نفخ فيه ونستف فيه في ال moule، نفخ ونستف فيه في ال moule. ايا اخواتي ودرت هذا ال crème chantilly درتها في la poche، ايا وبديت نخدم في هاد التحلية. البنات لهنا راني غير ننفخ ونستف في ال plat. كي نكمل كاع الطبقة الاولى نعاود الشيرات الطبقة الاولى نغطيها بال crème chantilly كيما راكم تشوفوا، نعاود نغطي الطبقة الثانية بالكاطو، ونعاود تاني نزيد طبقه تاع crème chantilly، نعاود تاني نمشي نخدم هذيك الكراميل ونديكوريها معاكم اخواتي. لهنا الشيرات درت نصف كأس سكر وخليته يذوب، خليته يذوب مليح يتكرمل. من بعد كي تكرمل زدت له معلقه صغيرة تاع زبدة، ومن بعد عاود كي ذابت هذيك الزبدة في الكراميل عاود زدت لها نصف كأس حليب تدريجيا، ومن بعد هذاك نصف الكأس حليب كي بقى منه ربع كأس زدت معلقه صغيرة تاع مايزينا، وخدمت الكراميل نتاعي اللي غادي نغطي بها التحلية نتاعي. تخلطيها الاخت مليح كما راكم تشوفي فيا نخلط فيها. ولهنا الشيرات زدت لها الحليب، بنتي دخلت معايا الكوزينة قالت لي ماما هاتي ندير غير هذوك les tranches تاع البنان نعاونك فيها. يا اخواتي كيما راكم تشوفوا كاع هذاك البنان قصاته دوائر وراهي تزوق لي فيها من الفوق. عادة اخواتي وضفت هذيك الكراميل اللي خدمتها معاكم. شيرات والله لا تحلية شابه، جربوها على ضمانتي، والله ما تنسولها البنه تاعها، والله ما تنسولها البنه تاعها، تجيكم روعه، علامة تجيكم روعه الاخوات. اخواتي كي تكملوها ديروها دخلوها في الفريجيدير، تريح شوية، ومن بعد من مورا السهرة جبديها الاخت وكليها تي وليداتك ولا مع زوجك ولا مع ميمتك ولا مع بويك ولا مع اللي تبغي الاخت. صراحة الشيرات انا ما نبغيش نكثر الحلاوة، انا ما راني ناكل لا شامية. لا زلابيه لا سيجار. انا اخواتي الحلاوة راني مانعتها، mais ولادي هكا يسخفوا ويبغوا يديروا هاد الحوايج. ولا هنا اخواتي كيما راكم تشوفوا راني رافدتها، ولدي راه يصور فيا. عندكم كي جات الشيرات روعه. ولا هنا اخواتي شوفوها، راني نقص لكم فيها، شوفوا القوام تاعها كي جات. اكتبوا لي في التعليقات حباباتي الى عجبتكم التحلية نتاعي، commentez لي وعلقوا لي اخواتي. اللي وصلت لهذا المقطع ومازال ما دارتش الام وصال ال j'aime، نقول لك شراكي تقارعي خيتي وحبيبتي، ديري لي j'aime، ديري لي j'aime، غير الا ماشي على خاطري، غير على خاطر هذه التحلية الشابة. ايا ديري لي j'aime. راني نقصر مع خواتاتي كيما تبغوا، والله لا الشيرات كيما تبغوا، بغيتو ديروا j'aime بغيتو ما ديروش ال j'aime. شيرات لهنا راني نكور في المعقوده تاعي، باغي نقليها، ما درتها لا بفرماج لا والو، ما درتهاش بالفرماج، خليهم هكا ياكلوها ناشفة. بالفرماج سموها معقودة، بلا فرماج تاني سموها معقودة، غير هي هي. ولا هنا اخواتاتي بديت نقلي فيها حتى اللي قرب المغرب، هيا قليتها. ومن موراها تاني خواتاتي قليت البوراك وهذيك البيتزا اللي شاركتها معكم خواتاتي. نحذف لي المقطع من خدمت العجينة، سمحوا لي الشيرات نحذف لي المقطع، والله ما لقيته، ما لقيتهش، صورته وما لقيتهش. انا نطلب ربي في هذا رمضان يعوضني اي ضربه ديتها وصبرت لها، يعوضني اي حاجة استنيتها وما استنيتليش، اي فرحه بغيت نعيشها وما جاتنيش. يا ربي فرحنا واعطينا على حسب قلوبنا، هذا ما كان، وما نطامعين والو من الدنيا غير نكونوا مهنيين والدينا راضيين علينا، هذا ما كان. صح الشيرات، دعوة الخير تاع الوالدين هي كلش. بدعوة الخير تنوري، بدعوة الخير تربحي تاع والديك، بدعوة الخير كل حاجة تتسقم لك وكل حاجة تتسقد لك. هذه هي الشيرات كاش كي دعوة الخير. الحمد لله والدينا راهم راضيين علينا، ونزيدوا نطلبوا من عندهم الرضا. اخواتي الشيرات صراحة في هذه الدنيا شفت حاجة واحدة، حتى واحد كيما نقولوا ما لقاها كيما بغاها. والله اخواتي على حساب التجارب نتاوعي حتى واحد ما لقاها كيما بغاها. ودخلت اخواتي لواحد القنوات، لانه انا ندخل لليوتيوب ونتفرج ونشوف، ندخل القنوات. واحد الانسانة كتبوا لها تعليق ماشي حق عليهم، والله ما حق عليهم خواتاتي، ماشي حق عليهم باش يقولوا لها هذيك الهضرة. انا ونضريت في بلاصتها، انا في بلاصتها نضريت. هذه اللي كتبوا لها التعليق ام لوجين، هذيك اللي راهي ساكنة في كراج. دوك اخواتي هي راهي حاله قناة وعندها ظروف وراهي ساكنة في هذاك الكراج، ووحده واش تقول لها؟ قالت لها علاه ما درتيش التاويل لعمرك، نقصي من الماكلة ونقصي من الطياب وديري التاويل لعمرك. يا اختي علاه كي ما تاكليش مليح وكي ما تشربيش مليح غادي ديري التاويل؟ كي ما تاكليش مليح وما تشربيش مليح غادي ديري السكنة. السكنة رزق من عند ربي، السكنة يهبها ربي. اخواتي الناس ما راهيش تفهم، الناس تجرح. كي قلت لكم الخطرة اللي فاتت، المرة اللي فاتت، باللي ولات الناس تجرح، الناس ولات تجرح. هي مسكينه غاضها الحال وبقى خاطرها، وشفتها طلقت فيديو وقلت لهم حسبي الله ونعم الوكيل، وهذا الانسانة غادي نفضحها في العالمية. قلت لهم غادي نفضحها، اللي خلات لي هذا التعليق السلبي قلت لهم غادي نفضحها في العالمية. يا اختي عندك فم ما تقديش تشديه يا مولات التعليق، عندك فم ما تقديش تشديه. خلوا الناس تعيش، خلوا الناس سبحان الله. هذه راهي حاله قناة باش تسترزق، وانت واش دخلك فيها؟ دير السكنة ولا ما ديرش واش دخلك فيها؟ زعما علاه غادي المراة كي ما تاكلش وما تشربش غادي دير السكنة؟ السكنة خواتاتي قلت لكم رزق من عند ربي. علاه انا اخواتي كي ما كانتش عندي السكنة ما كنتش ناكل وما كنتش نشرب وما كنتش دايرة التاويل العمري. السكنة اخواتي كي يبغي ربي يهبها لك يهبها لك. تاكلي غير الكسرة والماء وتقمري على روحك وتجوعي، وربي ما كاتبلكش باش تلحقي السكنة، ما تلحقيهاش والله ما تلحقيها. اخواتي انا تاني كنت كرايه، وكنت كل مرة ننتقل لبلاصه ونغبنت وتجرجرت عليها. اخواتي راني حاسه بهاد الانسانة اللي بقى خاطرها، علاه يجرحوا في الناس. انا تاني اخواتي كنت كي نجمع في الجمايع يقعدوا يمعنوا اخواتي، يقعدوا يمعنوا. انا وصلوا حتى كانوا يقولوا لي راهي كي القنفود كل يوم قشها مرفود وكاع هكاك. اخواتي ما كنتش نرد عليهم، وكنت قايستهم في الثقيل، وكنت كاتلتهم بالبارد، وكنت ناكل مليح وكنت نشرب مليح، jamais ولا كليت الكسرة والماء ولا قمرت على روحي، jamais. كلينا وشربنا والحمد لله ربي رزقنا بالسكن. malgré اخواتي هذه السكنة ما نكذبش عليكم، انا ما كانوش عندي كاع الدراهم واجدين باش خلصتها. انا اخواتي تاني درت الدين، ولحد الان راه عاد فيا الدين نتاع السكنة، تاع الاديال، تاع كيما نقولوا تاع les tranches هادوك اللي نخلصوهم. خواتاتي كل وحده عندها ظروفها. هذا الوقت اللي دخلت لليوتيوب ما طلقوها، اللي قعدت في دارها ما طلقوها، اللي دارت روتينات راها تصور في دارها، راها فاضحه روحها، راها كل وحده وتدبر راسها، كل وحده وتعيش حياتها كيما تبغي، كل وحده وتعيش حياتها كيما تبغي. يا ناس، يا ناس الله يهديكم، يا اللي راكم تسمعوا فيا يا اصحاب التعاليق السلبية، الله يهديكم. دوك انتيا كيما عجباتكش هذيك صاحبه القناة، علاش قاع تدخلي وتخلي لها هذاك التعليق السلبي؟ كون هذيك المراة تحكمها قنطه، بعيد الشر، كون هذيك المراة مسكينه هذيك déjà مريضه، وكون تعشي لا قدر الله مكريزيه ولا كاش ما صاري لها، تربحي ذنوبها وذنوب وليداتها، كون كاش ما يصرى لها. الله يهديكم، ها الله يهديكم، ها الله يهديكم اصحاب التعاليق السلبية. وش هو هذا؟ مركتوها والله لا مركتوها. زعما رانا في شهر الفاضيل، رانا في شهر رمضان يا خواتاتي. جبر الخواطر مليح، جبر الخواطر مليح يا خواتاتي، ما ندناوش لبعضانا. ما عجباتكش حاجة كتميها، خليها في قلبك. علاه تمشي تعلقي وتكتبي؟ علاه تمشي تعلقي وتكتبي وترسلي للمخلوقه؟ ولا تاني كيما قالت هي، كي قالت لك اصحاب القنوات واحد اخرين قالت لك يقعدوا غير يمعنوا ويقعدوا. واش هذا ال niveau؟ واش هذا المستوى اللي مستوى niveau طايح، niveau طايح. حشمتونا والله، لا صمتونا اليوتيوب صمتوه لنا. كاينه خواتاتي اللي راهي يوتيوبر وحاسبه روحها كاع راهي شاده السما بيديها، حاسبه روحها منها ما كانش. دوك اخواتي الواحد راه كبير، علاه انت كي تقعدي انت تقيسي في ذوك المعاني الناس ما تفهمش؟ الناس تفهم اخواتاتي، هاري قولوا رواحكم. وانا هذه المخلوقه هذه ام لوجين انايا كاع ما نعرفهاش، انا شفتها طالقه فيديو تحتسب حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل خواتاتي. وشفت التعليق تاني، التعليق تاع هذاك اللي كتبته لها هذيك الانسانة طلعاته، غاضتني المخلوقه. انا ما تقرب لي ما تجيني ما نعرفها ما تعرفني. وش هي اخواتي؟ انا يا تاني تجرجرت، وانا تاني كريت، وانا تاني ما كانش عندي السكنة، وراني حاسه بالمخلوقه، راني حاسه بها. الله يفرج عليها، الله يفرج على كل مغبون راه محتاج ساكن، والمغبنه راهم بزاف اخواتاتي. ادعوا لخوتكم بظهر الغيب، الدعاء بظهر الغيب مستجاب، مستجاب. هاو درك حنا خواتاتي كاع ما نترقاوش، هاو حنا كاع ما نطلعوش ال niveau، هاو حنا دوك نقعدو غير نعلقو التعاليق السلبية، نقعدو غير نمعنو. انا اخواتي الحمد لله مازال ما دخلنيش تعليق سلبي، وكاع يدخلني تعليق سلبي normal normal، خاطر انا اخواتي حياتي كون كاع راني كاريه، كون كاع راني كاريه. انا اخواتي كون شفتو الديار اللي كنت نكريهم، هذاك الكراج تاع ام لوجين راه خير من هذوك الديار اللي كنت نكريهم. mais اخواتي دوك هي مسكينه راها مضروره، وراها مشتاقة سكنه، وراها في خاطرها سكينة، الله يفرج عليها. دوك انت ماشي تزيدي عليها بهذاك التعليق، طيحي لها ال moral كيما طيحته لي انا تاني وحده. بصح انا ما كتبوليش الحق تعليقات، انا وحده face à face. ناس بكري قال لك اللي فات على كلمة فات على روح. خواتاتي وصلنا الى نهاية الفيديو، نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، تهلاو لي في رواحتكم، والى اللقاء الى فيديو جديد ومع السلامة.